السيد الله محمد والسيد المدير العام السيد حبيب عربي على هذا الدعم اللي داعمين جامعة عين تموشنت في توظيف طلبتنا، وإن شاء الله يكون المزيد من التوظيف يعني المستقبل، بما أن الشركة راه عندها يعني طموح توسعي في إنشاء يعني مجمع complexe تاع.